I arrive at the office, أصل إلى المكتب. أصل إلى المكتب. start my work, أبدأ عملي. أبدأ عملي. and greet my colleagues. وأسلم على زملائي. وأسلم على زملائي. I drink more coffee, أشرب المزيد من القهوة. أشرب المزيد من القهوة. read today's tasks, أقرأ مهام اليوم. أقرأ مهام اليوم. and start my busy day. وأبدأ يومي المشغول. وأبدأ يومي المشغول. I feel energetic today. أشعر بالنشاط اليوم. أشعر بالنشاط اليوم. The sun is shining, الشمس تشرق. الشمس تشرق. and the birds are singing. والعصافير تغرد. والعصافير تغرد. The morning is beautiful. الصباح جميل. الصباح جميل. I open the window. أفتح النافذة. أفتح النافذة. The fresh air feels nice. الهواء المنعش جميل. الهواء المنعش جميل. I clean my room, أنظف غرفتي. أنظف غرفتي. get ready for the day, أستعد لليوم. أستعد لليوم. and look at the time. وأنظر إلى الوقت. وأنظر إلى الوقت. I am late, أنا متأخر. أنا متأخر. so I hurry to work. أسرع إلى العمل. أسرع إلى العمل. I buy breakfast outside, أشتري الفطور من الخارج. أشتري الفطور من الخارج. meet my friend, أقابل صديقي. smile every morning, أبتسم كل صباح. أبتسم كل صباح. and thank God for this day. وأشكر الله على هذا اليوم. وأشكر الله على هذا اليوم.